اهو هم راح ترجع المدرسة، هم راح ترجع. بدل عليك، عينك بالورقة، لا تحجي ويا اللي بصفك. اهو هاي شوكت تخلص هاي السالفة؟ لا فوقاها تعال اقرا، اصلا انت راح تقرا كله ما راح تستفاد منه، وفوقاها تظل نايم بالبيت وكل شي ما تحصل من ورا القراية، بس لعبان النفس وراح نص عمرك بالقراية وكل شي ماكو. Trident on the mic. هلا برجعت المدارس، يعني ردت السخافة. محضر اقرا واكتب، عقلي انفجر كالنفاخة. راح يرجع المدرس يرزل اكثر من ما يشرح، وانا اصلا بالي برا، كل شهرين الكتاب افتح. تالي يجيني المدرس يسألني وصلنا لوين، وانا اقول له للعلاوي يضرب لي من على 60. وانا بيوم الامتحان انصدم من المسائل، اشتغل حتى يوم يومي بعد ما كنت متفائل. من بعدها ابدي ازحف على ورقة القدامي، وجعي ينقلب شريف ويظل نايم على الورقة. يا اخ وخر عنها شوية، رايد السؤال الثاني، وهو يبقى بيها لاطش خلاني اوقع بورطة. يا اخ بطل هالسوالف، انت قلت تحتاج لي. طبينا الامتحان فجأة راح تتبرى مني، وما نسأل ليش انقلب شيخ وامام، وهو حتى عمره ما شاف الحمام. من بعدها سم الورقة اكتب اجوبة احترافي، بس ناقصها زنقة زنقة يطلع كاتب هالقذافي. لما نجت النتائج بها صفرين ويمكن واحد، لما اخذت 100 انا اخذت منها واحد. من بعد هذا الامتحان قررت اكون مواظب، كنت احضر غش بنفسي حتى ما احتاج صاحب. كنت احضر البرشومة وبيها اكتب المعلومة، وبالتالي استاذ يكون مشنو حاط لي على اليوم يومه. صارت الشلة شريفة وما ابو شنو الافعال، وانا اصلا كنت ارد لهم بعاني ولدي اللعان. من بعد هذه المشاكل طلعت اني دور ثاني، يعني ما نفعني غش شنو اللي جنيته اني. من بعد هذه السخافه ممكن اخذ الشهاده، انه راح خلص عمري تالي مقابل المساده وقابل المساطر حتى واحد يشغلني. على حالي كان نايم ومدرس وعلمني في الامل ممكن تتعين الا تدفع الرشاوي، للدراسه دفعت عمر وهسه fake العقاوي.